Oui البنات، رانا في Capricci. شوفوا le menu، شوفوا le menu، le deuxième. هذا la commande تاع بنتي وهذا تاع mes petites filles. Regardez، ما شاء الله، les gens de France، venez à Capricci. مرحبا بكم في دار البيضاء، voilà، à Alger، ماشي دار البيضاء تاع المغرب، تاع الجزائر. Voilà، قالت لكم السلام عليكم ma petite fille، مرحبا بكم عندنا في Alger. مرحبا بكم عندنا في Alger. Allez، bisous البنات، السلام عليكم. Voilà، درت لكم la pub باش تجيو، اللي تجي ل Alger مرحبا بها في دار البيضاء في Capricci، restaurant Capricci. Voilà، السلام عليكم.